بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. الله الله. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. الله الله. صلى الله على حبيبه. صلوا على النبي. إن ربك هو الخلاق العليم. الله أكبر. سبحانك يا رب. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. الله الله. ما شاء الله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة يا سلام. علمنا يا رب. الله الله. فاصفح الصفح الجميل. وفقنا الله. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. الله أكبر. ما شاء الله. وما خلقنا السماوات والأرض
وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. الله الله الله، سبحانك يا رب، الله أكبر، افتح عليك. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم. الله، صلوا على سيدنا النبي صلى الله على حبيبه. ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. الله الله، وفقنا يا رب، وفقنا الله. وقل إني أنا النذير المبين. ما شاء الله. نعم، صلى الله. كما ما شاء الله، طيبين، يا سلام، سلمنا يا رب. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أكبر. تكبير تكبير، ما شاء الله. واصدع بالقرآن، فاصدع بما تؤمر. أحسنتم، ما شاء الله. فاصدع بما تؤمر. أيوة، حلاوة، بينتم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن يا شبل القرآن، فاصدع بالقرآن، ما شاء الله. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما
الله أكبر، ما شاء الله. صاحبتكم السلامة، بارك الله فيكم، زادكم الله علما وعملا وفنا. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف الله أكبر. سبحانك يا رب. وحدوا لا إله إلا الله. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. الله. فسبح بحمد ربك. سبحانك يا رب. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. الله الله الله. الله أكبر. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى. الله تكبير. سبحانك يا رب. تعالى الله، تعالى الله. سبحانك. سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى عما يشركون. ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل. أحسنتم وزينتم. سبحانك يا رب. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. نعم نعم. فسبح بحمد ربك. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. الله الله. وفقنا الله. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه
كبير سبحانه وتعالى. الله تعالى الله سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا الله الله أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا.